غنشوفوا différents exemples pour le cours ديال équation inéquation et système et aussi هذه غتكون préparation ديال الناس اللي عندهم devoir. alors غنشوفوا des différents exemples وكل exemple عنده واحد الميثود كيفاش كنقدروا نلقاو لي سوليوشن. alors ناخذ premier exemple عندي واحد l'inéquation وقالوا لي résoudre هاد لينيكواسيون. alors شنو قالوا لي هنايا؟ خص هاد ليكسبرسيون هادي تكون supérieur ou égal à 0. خصني نشوف لي x pour quel هاد l'expression كتكون هاد l'expression supérieur ou égal à 0. alors ما نقدرش نعرف هنايا امتى كنقدر نعرف اذا كان واحد التعميم اولا غير واحد العدد بوحدو. اما هنايا مجموع ديال ثلاثه الحدوديات ما يمكنش نعرف. داكوغ. alors شنو كندير؟ نقدر الحاجه اللي تعاوني هي انني نعمل. دونك كيفاش نقدر نعمل؟ ديجا كنا شفناها ان الدلتا اللي كتعاون اننا نشوفوا لي سوليوشن او نلقاو لي راسين ديال واحد ليكواسيون هي اللي كتقدر تخلينا نعملو. الوغ غنحاول نحسب الدلتا باش نشوف هاد ليكسبرسيون واش عندها دي سوليوشن. الوغ شنو هي الدلتا؟ هي بي او كاري موان 4 ا سي اللي هي موان 5 او كاري موان 4 فوا موان 6 فوا 1 اللي هو ا. دونك كتعطيني 25 moins 4 fois moins 6 c'est 24. d'accord. alors تعطيني plus 24 et هذه finalement كتعطيني 49. شنو هي 49 كي دايره؟ هي supérieure égal à 0 وهي en même temps هي 7 à la puissance 2. d'accord. هي 7 au carré. دونك دابا نقدر نقول بلي هاد ليكسبرسيون عندها دو سوليسيون لان الدلتا ديالها supérieure à 0. alors شنو هو السوليسيون الاول؟ هو موان بي موان راسين دلتا على 2 ا اللي هو 5 لان عندنا موان 5 موان 7 على 2 اللي هي موان 2 على 2 اللي هي موان 20. هاو الحل الاول. الحل الثاني هو موان بي بلس racine delta sur 2a est égal à 5 plus 7 sur 2 اللي هي 12 sur 2 اللي هي 6. alors d'abord نقدر نعمل. شنو غتولي عندي ليكسبرسيون x au carré moins 5x moins 6. كيفاش كنقدروا نعملو؟ كنقدروا نعملو عند كنديرو x moins x1 عامل x ناقص x2. هذا هو الحل الاول وهذا هو الحل الثاني. alors شنو غتعطيني؟ نقدر نعملها x زائد 1 لان ناقص مع ناقص غتعطيني زائد 1 عامل x ناقص 6. alors فاش غتشدو هادي غتفككوها غادي طيحو في هادي. داكوغ. alors دابا ليكسبرسيون نقدر نعملها دونك نقدر نشوف. alors امتى كيكون جوج الاعداد كيكون موجب؟ الا كانوا يا بجوجهم موجبين يا بجوجهم سالبين. alors باش نعرف هادشي كنديرو شي حاجه سميتها جدول الاشاره اولا طابلو دو سين. alors نجي ندير طابلو دو سين هنايا باش تقدر نبلاصا طاق. alors عندي هنا x لي فالور ديال x هنايا x بلس 1 وهنايا x موان 6 وهنايا ليكسبرسيون الاخرانيه. حيت شنو هي ليكسبرسيون الاخرانيه؟ هي هادي مضروبه في هادي. داكوغ. alors شنو هما الحلول اللي لقيت فاش كتنعدم هاد ليكسبرسيون؟ في موان 1 و 6 باردون موان 1 و 6. هادي كتنعدم في موان 1 وهادي كتنعدم في 6 وهادي كتنعدم فيهم جوج. alors بلاصه كتنعدم فيها كنديرو هاد اللعيبه هادي بحال الزيرو هنا راه كتنعدم. alors كنشوف هاد لا بارتي فهاد لي زيكس اصغر من ناقص 1. كيفاش كتكون هاد ليكسبرسيون هنايا؟ alors كتحاولوا تعوضوا. مثلا هنايا كاين مثلا ناقص 2 العوض ناقص 2 زائد 1 كطيب سالب. هنا كتكون سالبه وهنايا غتكون موجبه. ديما فاش كنوصلوا لهاد البلاصه كنبدلو. هنايا مثلا الا درت ناقص 1 ناقص 1 عطاني ناقص 7 يعني عدد اللي هو سالب. دونك هنا كيكون سالب اون فوا كتوصل للزيرو كتحول كتولي بوزيتيف. alors موان في موان هي بلس بلس في موان هي موان بلس في موان هي بلس. alors شنو هما دابا قدرنا نعرفوا المجالات اللي كتكون فيها هاد ليكسبرسيون supérieur ou égal à 0. هاد المجال هذا وهذا المجال اشنو هنايا؟ حنا فين خدامين؟ في ار كامله مجموعه الاعداد الحقيقيه النومبر ريال غادي من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني. يعني موان لانفيني الاعداد اللي كبيره بزاف وسالبه بلوس لانفيني الاعداد اللي كبيره بزاف
موجبه. صافي بقاو تشوفوها بحال هكا باش ما تدوخوش. الوغ هنا باش كنجي نحسب السوليسيون ديال ايكواسيون كتكون عباره عن مجال. الوغ هنا كنجي هاد البلاصه هي فاش كتكون موجبه. هاد البلاصه شنو هي موان انفيني موان 20. ديما هاد موان انفيني اولا بلوس انفيني كيكون محلول. دونك بحال هكا كنديرو، هادي هي اتحاد يونيون من هنا حتى لهنا. الوغ من 6 حتى لبلوس لانفيني. اي فوالا هادي هي لا سوليسيون ديال هاد الانيكواسيون. ندوزو اكزومبل اخر. الوغ باش نقدر نعرف الاشاره ديالها خصني نعملها، وباش نعملها خصني نحسب دلتا. الوغ ديريكتومون غنمشي نحسب دلتا. هي بي او كاري موان 4 اع سي ايكال بي او كاري هي موان 2 او كاري موان 4 فوا 1 فوا 1. الوغ هي 4 موان 4. دونك سي ايكال ا 0. الوغ فاش كتكون دلتا عندنا كتساوي 0 دونك عندنا حل واحد اللي هو شنو كندير موان بي على 2 دونك سي 2 على 2 دونك سي 1. يعني عندنا حل واحد. دونك كيفاش غنقدروا نعملوا هاد ليكسبرسيون هادي؟ هي اكس ناقص 1 ولكن او كاري. علاش؟ الا جيتو تلاحظوا هنايا فهذه عباره عن متطابقه هامه. الا جيتو تفكوها تعطيكم اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1 متطابقه هامه. داكشي علاش غنكتب على شكل اكس موان 20 لو تو او كاري. وكي دايره متطابقه هامه كي داير عدد او كاري اكس او كاري فهو سوبيريور ا 0 كيلكو سوا كيف ما كان هذاك اكس من ار. كيف ما كان واحد العدد كينتمي لمجموعه الاعداد الحقيقيه الا درنا ليه او كار راه عدد موجب ما فيهاش نقاش. هذا قانون. اذا شنو هي مجموعه الحلول؟ يعني الحلول في هذه البلاصه هذه هي اكس كيف ما كينتمي ار، يعني الاعداد اللي داخلين في ار كامله. دونك نقدروا نقولوا بحال هكا اكس كتساوي ار. صافي داكشي علاش باش تعرفوا بلي هاد الحلول يعني الا باش تعرف الحل او باش تعرف كيفاش كتكتب ليكسبرسيون هنايا رديتها انا متطابقه هامه صافي بان ليا البلان. يعني بلا ما نمشي ندير الطابلو. ولكن الا بغيتو نيت ديروا الطابلو غادي نمشيو نديروه. دونك شنو غادي ندير؟ غندير هنا ليكسبرسيون هي اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1. فاش كتنعدم ليا الا كانت اكس كتساوي 1 لان الحل هو 1. هنا موان لانفيني هنا بلوس لانفيني. غنجي نعوض هنا مثلا جوج كاين هنا تعطيني جوج او كاري موان جوج في جوج بلس 1 دونك تعطيني 1 اللي هو عدد موجب دونك بلوس. غنجي هنايا ثاني ندير مثلا 0 دونك 0 موان 0 بلس 1 بلوس دونك عدد اللي هو موجب دونك بجوجهم تيكونوا موجبين. يعني كيف ما كان هذا العدد كينتمي لار كامله. داكشي علاش كنقولوا اس كتساوي ار اولا تقدروا تكتبوا بحال هكا موان لانفيني حتى بلوس لانفيني. داكوغ. ندوزو اكزامبل اخر ديال هاد لينيكواسيون. هنا عندي ستريكتومون بوزيتيف يعني ستريكتومون سوبيريور ا 0 قطعا موجبه قطعا. قبيله كنا فاش كان عندنا او تساوي ما كناش يعني نديرو واحد الحذر من دوك لي بوين. دابا غنشوفو كيفاش غنخدمو هادي. دونك اول حاجه كنحاول نحسب دلتا باش نعرف باش كتعمل. هي بي او كاري موان 4 ا سي دونك سي 1 هي بي او كاري هي 1 دونك موان 4 مضروبه في 3 مضروبه في 1. داكوغ. الوغ شنو كتساوي لي هنايا؟ كتساوي لي 1 موان 4 فوا 3 سي باردون فوا 4 هنايا. الوغ عندي هنا 4 فوا 3 فوا 4 دونك 4 فوا 4 سي 16 فوا 3 سي 48. داكوغ. الوغ غتعطيني موان 47 باردون. الوغ كي داير هاد العدد فهو انفيريور او ايكال ا 0. الوغ شنو كتقول لي القاعده؟ الا لقينا دلتا صغر من الصفر اذا هذيك ليكسبرسيون ما عندهاش حل. داكوغ. وشنو كيعني ما عندهاش حل؟ يعني ما نقدروش نعملوها. يعني كتبقى بحال هكاك. ولكن شنو هي الاشاره ديالها؟ فالاشاره ديالها كتكون هي اشاره العدد ا. دونك شنو الاشاره ديال هذه كامله في اخ كامله هي الاشاره ديال هاد ا واللي هي 4.
شنو هي البار موجبه داكوغ. الوغ هذه حتى هي غتكون بوزيتيف في ار كامله، دونك اس غتكون هي ار. ولكن ما لا بغيتو نتوما ديروا الطابلو فكنجيو عاوتاني للطابلو كنديرو بحال هكا 4x au carré plus x plus 3 كتنعدم ما كتنعدمش، دونك غتبقى لي موان لانفيني بلوس لانفيني. كنجي نعوض اي عدد بغيت من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني غيعطيني ديما عدد اللي هو موجب، دونك كندير لها بحال هكا داكوغ. الوغ اس هي ار اولا من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني. دابا غندوزو لي سيستيم وناخدو البروميير اكزومبل. الوغ ناخدو هاد ليكزومبل هذا. الوغ كنا شفنا دي فيديو قبل كيفاش كنحلو واحد السيستيم، عرفنا الميثود ديال التعويض، عندنا ديال التآلفيه اننا كنضربو شي ونقصو شي باش نخرجوها، وكاينه الطريقه ديال ديتيرمينو وكاينه الطريقه الغرافيك، كلهم شفناهم في الفيديوهات قبل. الوغ دابا كتشوفوا نتوما شنو هي اللي ساهله بيناتكم، شنو هي اللي نتوما كيعجبكم ما كترتاحوا فيها. الوغ انا غادي نجي نخدمها بدلتا ديتيرمينون. الوغ شنو هو دلتا؟ كنمشيو كناخذوا هادو اللي هي جوج اللي حدا اكس الاولانيين و لي بي اللي حدا ايكغيك. الوغ 4 موان 3 شنو كتساوي؟ هي 2 فوا موان 3 موان 4 فوا 1 اللي هي موان 6 موان 4 égale à moins 10 inférieur à 0 و différent de 0. يعني الحاجه اللي كتهمنا اكثر انها différent de 0. الوغ الا كان différent de 0 كنقدروا نمشيو نحسبوا ديتيرمينو ديال اكس. الوغ شنو هو ديتيرمينو ديال اكس؟ كنحيدو وكنجيو هنايا كنبداو من هنايا، يعني كنحيدو هاد لابارتي هادي كنبدا من هنا عاد هنا، يعني 10 موان 5 4 موان 3 داكوغ. الوغ شنو هي 10 فوا موان 3 موان 4 فوا موان 5 c'est moins 30 plus 20 donc c'est moins 10 d'accord. donc ماشي موان هادي غنمشي نحسب عاوتاني الدلتا ديال إيكغيك اللي هي كنحيدو ديال إيكغيك دونك كتبقى لي 2 1 10 moins 5 donc c'est 2 fois moins 5 moins 10 fois 1 donc c'est égal à moins 10 c'est égal à moins 20 d'accord. alors d'abord نقدر نحسب لي سوليسيون. شنو هي اكس؟ هي دلتا اكس على دلتا d'accord. alors شنو هي دلتا اكس؟ هي moins 10 sur moins 10 donc c'est 1. شنو هي y؟ هي دلتا y على دلتا اللي هي moins 20 على moins 10 اللي هي 2 دونك شنو هو الزوج ديال هاد الحلول السوليسيون؟ هو 1 2 داكوغ. دونك سي سامبل. ندوزو الاكزومبل اخر. الوغ انا هنا غادي نحتفظ بهذا الاول هذا حيت نقدروا نحتاجو ليه في لي كيسيون اللي جايين. الوغ نشوفوا اكزومبل اخر. الوغ عندي هذا السيستيم هذا وبغيت ندير ليه السوليسيون. الوغ شنو كتبان لكم هنا؟ عندي y او كاري، عندي هنا x موان 1 ما بيناش. الوغ فاش كنكونوا مثلا بحال هكا بانت لنا شي حاجه اللي مهلكه شويه شنو كنديروا؟ تغيير متغير شونجمون دو فاريابل. الوغ غادي نديرو changement de variable، يعني في بلاصه انا نمشي نقلب لي شنو هو الحل ديال 1 على x ناقص 1 شنو هو الحل ديال y او كاري، فغنمشي تو سامبلومون غناخذ انا واحد x اخر صافي اللي هو 1 على x ناقص 1 واحد y واحد اخر اللي هو y او كاري داكوغ. الوغ شنو غتولي عندي انا السيستيم؟ شنو هذيك هي 2 fois 1 sur x moins 1 plus 4 fois y au carré égale à 10 et 1 sur x moins 1 moins 3 fois y au carré moins 5. donc غتولي عندي هي زعما السيستيم
nouveau système اللي غيولي هي 2 fois x كبيرة ياك plus 4 fois y égale à 10 et غتولي عندي هنايا x moins 3y moins 5 فوالا. شنو كتلاحظوا؟ هاد السيستيم هو هاد السيستيم اللي خرجنا قبيله. وشنو هما الحلول اللي لقينا قبيله؟ ان x كتساوي 1 و y كتساوي 2. دونك هاد x كبيره دابا الجديده هي 1 و y الكبيره هي 2. ولكن شنو هي x الكبيره؟ ماشي هي x اللي حنا كنقلبوا عليها، غادي نرجعوا دونك غنرجعوا للفاريابل الاصليين اللي هما هادو. دونك شنو هادي؟ x كتساوي 1 على x ناقص 1. اذا هاد x هادي كتساوي 1 على x ناقص 1، يعني 1 égale 1 sur x moins 1. دونك كنشد هادي كنطلعها هنايا كتولي هي x moins 1 égale 1. دونك x égale 1 plus 1 لأن هنا moins 1 فاش كتمشي كتولي plus. دونك x égale 3. D'accord. Alors pardon, plus 1 donc égal à x égal à 2. alors نجيو عاوتاني هنا لجهه الايغريكات. اشنو كتولي لي عندي هاد ايغريك؟ شنو هي ايغريك وكارت égal à 2. دونك غنجي عندي لا الغاسين. اشنو غتولي عندي؟ غتولي ايغريك كتساوي يا غاسين 2 يا موان غاسين 2. ردوا البال هادي راه كتساوي. علاش؟ لان الا شديتي موان غاسين 2 درتي لها او كاري غتعطيك 2 وحتى الغاسين 2 الا درتي لها او كاري حتى هي غتعطيك 2. داكوغ. الوغ y هي 2 و x عندي هي 1. الوغ شنو كندير في مجموعه الحلول؟ كنجي بحال هكا كندير x الاول مع واحد من الايغريكات عاوتاني كنشد هاد x وكنديرها مع y الثانيه صافي. هذا هي مجموعه الحلول في هذا الحال. دونك حاولوا فاش تلقاو شي حاجه اللي ما بايناش فكروا في شونجمون دو فاريابل، راه كيعطينا الحلول، يعني كيسهل علينا العمليه بزاف. صافي. ندوزو ليكزامبل اخر. الوغ عندنا سيستيم واحد اخر اللي هو هذا، عندي فيه لا فالور ابسولو، القيمه المطلقه. فقط كتذكير شنو هي لا فالور ديال لا فالور ابسولو دو اكس؟ عندها جوج الحلول، يا اما اكس يا اما كتساوي موان اكس. علاش؟ الا كانت هاد اكس كبر من الصفر وهادي الا كانت اكس صغر من الصفر. علاش كنديرو هكا؟ حيت ديما لا فالور ابسولو هي قيمه موجبه. الا شديت لكم لا فالور ابسولو ديال موان 3 فهي 3. ديما لا فالور ابسولو كتعطينا العدد الموجب ديال هذيك لا بارتي. داكوغ. هذا فقط كتذكير. الوغ نجيو لهنايا. اشنو قلت لكم؟ كتبان لكم شي حاجه ما هياش ما بايناش، شنو كنفكروا في شونجمون دو فاريابل ديريكتومون. الوغ انا اكس جديد ديالي غنسميه لا فالور ابسولو دو اكس و y جديد غنسميه y موان 1 لا فالور ابسولو ديالي. داكوغ. الوغ فاش غنجي نعوض غتولي عندي 2x plus 4y égale à 10 et x moins 3y égale à moins 5. الوغ طاحت ليا في نفس الاولى. ماشي ديما كتلقاو هاد اللوكا هذا. انا علاش درت لكم بحال هكا؟ غير باش تجينا ساهله ونعرفوا مزيان الكونسيبت كيفاش كنخدم. يعني نتوما جيتو وصلتوا لهنايا مثلا ما كنتوش خدمتوا بحال هاد السيستم كتمشيو تحاولوا ديروا سوليسيون عادي. يعني حتى هادي كتمشيو تخدموا ليها ديتيرمينون و ديتيرمين دو اكس و دي y كتحطوا لها اولا الحل اللي بغيتو نتوما. داكوغ. عاد ديك الساعه كتعوضوا. المهم هاد لابارتي هادي غير باش نقصروا علينا الخدمه. فهذه هي هذه. دونك كنشدو هادوك لي سوليسيون وكنخدمو بهم. الوغ اكس كبيره غتساوي 1 و y كبيره كتساوي 2. شنو هي اكس كبيره؟ هي لا فالور ابسولو دو اكس كتساوي 1. شنو هي y كبيره؟ هي لا فالور ابسولو دو y موان 1 تيكالا 2. الوغ اشنو قلنا؟ لا فالور ابسولو اشنو كتساوي؟ يا اما اكس يا اما ناقص اكس. اذا لا فالور ابسولو دو اكس تيكالا 1 كتعطينا اكس تيكالا 1 ou x égale à moins 1. D'accord? Ou la valeur absolue de y moins 1 égale à 2, que j'appelle y moins 1 égale à 2, ou y moins 1 égale à moins 2. Donc, qu'est-ce que j'appelle y 2 plus 1, c'est 3, ou y, c'est moins 2 plus 1, il y a moins 1. Donc, le prénom de y, des y.
d'accord. alors باش نجي نكتب لي سوليوشن شنو كندير؟ فوالا كندير نحل الزوج الاول كناخذ اكس الاولى هي واحد كنديرها مع ايكغيك الاولى 3 ناخذ ثاني اكس الاولى نديرها مع ايكغيك الثانيه موان 1 ناخذ اكس الثانيه هذه المره باردون هي موان 1 نديرها مع ايكغيك الاولى وناخذ عاوتاني اكس الثانيه ونديرها مع ايكغيك الثانيه باش نلقى جميع الحلول جميع الاختيارات الممكنه داكوغ. الوغ هادو كلهم دي سوليسيون وديما قلت لكم الا كنتو مثلا في ليكزام بغيتو فريمون تيكلو راسكم اش داكشي اللي درتو واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك كتشدو لي سوليسيون اللي لقيتو وكتبقاو تعوضوا بيان سور عرفتوا فاش كتكونوا ساليتو الفرق وبغيتو فقط تحققوا النتائج كتمشيو وكتبقاو تعوضوا تعوض اكس هنا بواحد وبثلاثه وغتشوفوا واش غتخرج لك فريمون هاد لي فالور هادو ولا لا داكوغ. هادي فقط داخله في اطار الفيريفيكاسيون سي بون. الوغ هاد المره خديت ايكواسيون وغنشوفوا كيفاش نقدروا نحلوها. الوغ عندي x moins 2 au carré moins 3 la valeur absolue de x moins 2 plus 1. الوغ شنو عندي لا فالور ابسولو عندي x moins 2 معاوده. الوغ شنو كنقول لكم ديما فاش كتقول شي حاجه ما بيناش كنديروا شونجمون دو فاريابل باش نتهناو. دونك انا شنو هو الشونجمون دو فاريابل اللي غنلقى هو x moins 2 لا فالور ابسولو ديالها غنحيدها. دونك لا فالور ابسولو ديال x moins 2 غنسميها انا x كبيره داكوغ. هذا هو شونجمون دو فاريابل اللي يقدر يخرجني. دونك شنو تعطيني تما هي x au carré moins 3x plus 2 فقط كإشارة فإلا درنا x moins 2 au carré فنفسها لا فالور أبسولو ديال x moins 2 لو تو au carré حيت إلا جبنا نقدرو ندخلو هادو كتبقى عندنا x moins 2 au carré مع لا فالور أبسولو ما عندهاش معنى. علاش؟ لأن ديما au carré فهو موجب يعني حتى إلا حيدت هاد لا فالور أبسولو راه كتبقى عندي نفس الحاجة حيت لا فالور أبسولو بحال كتبغي تقول لينا بغينا غير لا بارتي بوزيتيف ولكن حنا ديجا عندنا او كاري راه في ار ديما بوزيتيف داكوغ. داكشي علاش كنحيدوه وكنقدر نخدم بها بحال هكا. دونك هنا غتولي عندي هاد المعادله هادي الاليه. دونك كيفاش غنحلها؟ عادي كنمشي ديريكتومون باش نحسب الدلتا. الوغ الدلتا اش كتقول لي بي او كاري موان 4 اي سي ايكال موان 3 او كاري موان 4 فوا 1 فوا 2 دونك سي 9 موان 8 دونك سي 1. الوغ دلتا ديالي هي واحد وهي كبر من الصفر. دونك عندي جوج ديال الحلول x واحد هو موان بي موان راسين دلتا سور 2a داكوغ. دونك سي شنو هي بي هي موان 3 دونك 3 موان 1 راسين دو 1 سي 1 على 2 3 موان 2 سي 2 على 2 اللي هي 1 x2 هي moins b plus racine delta à la 2a 3 plus 1 à la 2 c'est 4 sur 2 c'est 2. Donc les solutions moins 1 et 2 d'accord. alors انا solution هادشي ديال x كبيره دونك خصني نعوض باش نلقى x صغيره اللي انا كنقلب عليها. دونك شنو غتعطيني ان x moins 2 كتساوي يا اما 1 اولا x moins 2 نيت كتساوي 2. alors شنو كتعطيني هادي ان x moins je vais أن x moins 2 كتساوي يا إما 1 و x moins 2 كتساوي moins 1. نحل هذه بعدا كتعطيني x تيكال 1 plus 2 اللي هي 3 و x تيكال moins 1 plus 2 دونك x تيكال 1. alors في هذه الحالة نشوفوا الحالة الثانية هي أن x moins 2 غتساوي ليا 2 و x moins 2 غتساوي ليا moins 2 دونك x تيكال 2 plus c'est 4 ou x égale moins 2 plus 2 c'est 0. D'accord. Alors je vais les solutions. 0, 1, 3, 4. On met les solutions bien là. Donc je vais 0, 1, 3, 4. Voilà, on dit 4 solutions بالنسبة لهاد l'équation. نتمنى تفهموا مزيان هاد les différents exemples اللي خدمنا ب différents méthodes.